اليزيدي ورفعت راسه هيك الراس الرمح قالت يا ابو فاضل خليني اسولف خليني على الرمح هو قالت خليني اسولف خليني واحد يا اخويا صفر يا ابو فاضل خل قلبي يشكي لك علامه يا ابو فاضل التاج الرايد سكينه خدامه هي التفتت السكينه قالت عمه انا موجوده قالت عمه خليني يا ابو شكرا يا عمتي ونعم على صادري